السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي ومتتبعات قناة كونفور اند اليغونس فيما كنتو بيان سور. مرحبا بكم فيديو جديد من ماغازان كونفور اند اليغونس وفيديو سبيسيال للمتتبعات. عندي لكم برومو زوينه بزاف البنات في لي بوط، برومو اللي غتبقى المده ديالها 3 ايام، الجمعه السبت الحد، سبيسيال للناس اللي متبعينا لا في يوتيوب لا في انستغرام. هاد البرومو يعني بحال بغيت نقول لكم كود برومو ليكم، يعني هاد الاثمنه حصريه ليكم بيان سور. خليكم معايا وكملوا لا فيديو حتى الاخر. وابار البرومو اللي غنوريكم اللي هي حصريه ديال لي بوط، غنشارك معكم بيان سور شنو باقي عندنا في لي برومو، لا ديال لي ساك لا ديال لي صابو لا ديال لي موكاسان. خليكم معايا وكملوا لا فيديو حتى الاخر. سير قبل ما نبدا لا فيديو ديالي، بزاف البنات كيسولوني على النت. ما كنبغيش البنات نصور لكم في الزنقه، حيت ما شاء الله هنا كتكون الدنيا عامره، راكم عارفين قصريه هكا. الناس كتكون غدا جايه، ما كنبغيش نشد الناس ما فيها باس، نحاول نصور لكم بحال هكا. شوفوا معايا، هذا هو مسجد جوهره، ها نتوما جامع جوهره. حنا راه اون فاس مع المحل فوق الساحه، اون فاس المحل ديالنا راه لاصق على العطار. وكيف كتشوفوا هانتوما راه المحلات باين بزاف. اللي بغات تجي عندنا الشارع ديال الجوهره الكبير راه معروف، يعني الا جيتو على لوطوغوت طلع ديال اتاكادا وكدوروا على اليسار، هذيك هي اقامه جوهره الشارع الكبير. نيشان كتلقاو لا بونك لا بي ام سي وشوكيه. اون فوا كتدخلوا معاه كتخرجكم في هاد الزنقه هادي. شتو هاد الزنقه نيشان ستاسيوني اون فاس مع الجامع. ركزوا معايا، مسجد جوهره، ها نتوما مسجد جوهره، ماشي مسجد الرحمه، ماشي مسجد شي حاجه اخرى، مسجد جوهره. سي بون البنات، يلا هو ندوزو نديرو الدويره ديالنا العجيبه. ومرحبا بكم معنا بيان سور. اي فوالا البنات، هذا هو المتجر كونفور اند اليغونس شي ياسمين، ومرحبا بكم. كيف قلت لكم عندنا دي برومو عجيبين، دي برومو زوينين بزاف. اول حاجه غنبدا معكم بها هما لي ساك اللي باقين في البرومو ديال 100 درهم. هاد لي زارتيكل البنات، هاد البياسات اللي هنايا بالاضافه الى هادو هما لي زارتيكل اللي بقاو عندنا في البرومو. هانتوما ركزوا معايا، هادو هما لي زارتيكل اللي بقاو عندنا في البرومو ديال 100 درهم. وكاين دي زارتيكل اللي باقيين عندنا في البرومو ديال 130 درهم. هانتوما البنات هادو اللي هنا، لا في هاد لي ساك الكبارين، شو لا هاد لي ساك هاد الدايرين، هادو هما اللي باقيين عندنا في البرومو ديال 130 درهم. بالاضافه الى هاد لي زارتيكل هادو اللي في هاد الفاصل الاخر، هانتوما هادو حتى هما 130 درهم، 130 درهم. هادشي اللي بقى عندنا في البرومو ديال لي ساك د 130 درهم. ودابا ندوز معكم لي صابو. بالنسبه لي صابو كاين هاد لي زارتيكل من هنايا، هادو كاملين دابا برومو 70 درهم. هادو حتى هما برومو 70 درهم ياك. وكاين عندنا دي زارتيكل هادو البنات كيبقاو 120، هادو الدعوق الثمن الاخير ديالهم. وكاين عندنا هادو اللي دابا في البرومو ديال 100 درهم. هاد الصف كامل اللي كنوريكم هكا بيدي كامل برومو 100 درهم حتى الاخير. سابو ندوز دابا نوريكم لي زارتيكل اللي في البرومو ديال 80 درهم. هاد لي صابو اللي كتشوفوا في هاد الفاس، هذا هاد الصف كامل في البرومو ديال 80 درهم حتى لهنايا. بالاضافه الى هاد لي زارتيكل اللي هنايا من هنا، هذا بقات عندنا في بياسه 130 درهم، هذا راه داز ب 180 من غير هذاك الموديل. كاع لي زارتيكل اللي عندنا في هاد الفاس كامل دابا في البرومو غير 80 درهم. ركزوا معايا البنات، انا كنعطيكم لي برومو كاملين باش هكا تكونوا على بال. سي بون، هادشي اللي كتشوفوا هنا معلق، هادشي اللي بقى عندنا في البرومو ديال 80 درهم. راه لي زارتيكل كاملين بلي بوانتور كلشي جبدناهم. وندوز معكم البرومو ديال لي موكاسان. بالنسبه لي موكاسان، هانتوما هاد لي زارتيكل اللي عندنا في هاد الصف كامل برومو 130 درهم. سي بون، مركزين معايا ياكو؟ جاوبوني في لي كومونتير. هادو كاملين البنات برومو
130 درهم. سي بون الصف كامل. وهاد لي موكاسان راه شي حاجه كاليتي طوب. هادو دي زارتيكل اللي دازو ب 150 حتى 170 درهم. لا سوميل ميديكال دوبل سوميل وكاليتي زوينه بزاف. ومازال ما ساليتش، باقي كاين عندي دي زوطخ ارتيكل اللي حتى هما في البرومو ديال 130 درهم اللي هما هادو البنات. هانتوما هاد لي موكاسان اللي في هاد الفاس كامل، هاد الديزاين هادشي اللي بقى فيه، وهاد الديزاين حتى هو هادشي اللي بقى عندنا فيه، كله 130 درهم. وهادو بيان سور حطيت لكم هاد الموديل وهذا ديال الدان، هادو 120 درهم ياكو. الا غلطت في شي حاجه فكروني، انا دابا كنعاود معكم لي برومو. وكاين دي زارتيكل البنات اللي حتى هما غنخليهم لكم 130 درهم. هانتوما هاد الديزاين بقات عندنا فيه جو بونس 41 و40 في الباج. وهاد الموديل ديال الخيشه اللي متوفر فيه هاد لا كولور وهاد لا كولور البلو الارجونتي والنوار، حتى هو غيبقى لكم برومو غير 130 درهم. وهاد ديزاين ترونسبارون اللي متوفر فيه الباج والتيغر ولو جون، حتى هو غيبقى لكم برومو 130 درهم. هاد لي صوندال حتى هما برومو 130 درهم. سي بون ندوز معاكم، مازال ما كملتش. كاين عندنا هاد لي ميل حتى هما، هانتوما هاد لي ميل كاملين برومو 100 درهم. هاد الديزاين هاد الديزاين وهاد الديزاين. وكاين عندنا دي برومو في لي زيسبا بحال دابا كاين دي ديزاين لي برومو ديال لي زيسبا البنات ترجعوا لا فيديو ديال البرومو. كاين دي ديزاين اللي حطيتهم لكم 180، كاين لي ديزاين اللي حطيت لكم 130، كاين اللي حطيت لكم ب 100، كاين اللي حطيت لكم بحال هادو ب 150، بحال هادو 180، هادو 150 هاد الديزاين 180. المهم كنحاول انني نعطيكم لي بري كيف ما كاينين في البرومو. هادو حتى هما 180 و جو بونس هذا ما كان. هادي لا كوليكسيون جديده ديال لي زيسبا. شو هادو كاملين ديزاينات جداد، لا كوليكسيون الاخرى اللي دخلت ديال لي زيسبا، فيها موديلات مختلفين والوان مختلفين. وضروري غتلقاو جميع التفاصيل على قبل هاد لا كوليكسيون في الفيديو الاخير ديال الكوليكسيون ديال سبادري. وكاين هادو البنات اون برومو ديال 180 درهم. وكاين هاد لي بالغين بقات عندنا فيهم شي حاجه قليله، هادو في البرومو ديال 100 درهم. كندير لكم هكا دويره شامله نزولا عند الطلب ديال بزاف ديال المتتبعات. قالوا لي ياسمين كدير لنا كل فيديو فيه شي حاجه سبيسيال، كنساو شنو عندك مازال قبل. حاولي ديري لنا دويره للمحل كامل، وبيان سور طلباتكم اوامر. هاد لي ديزاين البنات لا كوليكسيون اللي دخلت لكم ديال الكومبونسي، فيها هاد ديزاين فيها هاد ديزاين متوفر في 4 الوان. هذا فيه 3 الالوان، هذا فيه 3 الالوان 4 الالوان مع الدرنيره، فيه حتى لو نوار. وكاين هاد الموديل حتى هو فيه 4 الالوان، وكاين هذا حتى هو فيه 4 الالوان. هادو نورمالمون الثمن ديالهم 180، كيبقاو 140 درهم. وكاين هاد ديزاين دومي طالون فيرني حتى هو كيبقى 150 درهم. وكاين عندنا دي زارتيكل هكا بقات فيهم بياسه ديال دي طالون، اللي بغات فيهم شي حاجه بيان سور مرحبا على حساب لي بوانتور، وفيهم ثمن زوين. ندوز معكم لهاد البرومو. هاد الديزاين حطيتو لكم اون برومو 150 درهم. هادشي اللي بقى عندنا فيها البنات. هاد الموديل زوين بزاف، لا كاليتي ديالو طوب. وكاين هاد الديزاين كومبونسي فيه جوج زواقات. كاينه هاد الزواقه اللي بقى متوفر عندنا فيها هاد 3 البياسات، وكاين هاد معذرني هانتوما كاينه بياسه اخرى. وكاينه هاد الزواقه اللي متوفر فيها نورمالمون 4 الالوان، مي كيف كتشوفوا هاد الشيء اللي بقى فيها هادو كيبقاو 150 درهم. ندوز معكم البنات للتشكيله الخطيره، التشكيله الاكثر من رائعه ديال ليميل اللي دخلت لكم كوليكسيون طوب. فيها دي ديزاين بحال هادو. هاد الموديل هذا كيبقاو 130، هاد الموديل الاخير كيبقى 170 درهم،
وكاين هادو تا هما كيبقاو 170 درهم. وكاين هذا وهذا وهذا وهذا، يعني نفس الديزاين متوفر في 4 الالوان، حتى هو كيبقى لكم 170 درهم. وكاين ديزاينات اخرين البنات بحال هذا كيبقى لكم 130 درهم. وهادو 170، هادو 170. كنعطيكم الثمن البنات ديال البليغه. لي ساك هاد لا كوليكسيون اللي محطوطه هنا راه غتلقاوها بالاثمنه في اخر فيديو. سي بون، في اخر فيديو غتلقاو الاثمنه ديال لي ساك اللي كاينين هنا. وكاينه البنات هاد لي صوندال اكثر من رائعه اللي حطيت لكم بثمن جد مناسب 130 درهم. هذا الديزاين شي حاجه واو، بتي بان او شوكولا. المهم البنات هذا ما كان نكمل لكم الدويره ديالنا لي ساك، لا كوليكسيون ديال لي ساك. شوفوا معايا كلها واو واو واو. شوفوا معايا هاد الفاس كامل تشكيله جديده. وكاين هاد لي ديزاين اللي متوفرين في هاد الفاس تا هما بيان سور كلهم توب دو توب. سي بون سي بون سي بون. كي جاتكم الجوله ديال اليوم خليو لي بيان سور الاراء ديالكم في لي كومونتير. هاد لي ساك البنات اللي في هاد الفاس راه كلهم اون برومو باش تعرفوا، هادو كاملين اون برومو باستثناء هاد الديزاين هذا اللي في لا كوليكسيون جديده. هاد الوسطاني ما باقي كلشي اون برومو. هادو كاملين اون برومو. وندوز معاكم دابا البرومو ديال لي بوت. خليكم معاكم البنات البرومو اللي غادي تكون سبيسيال للمتتبعات ديالنا، برومو ليكم فقط، كود برومو ديالكم 100%. عندي لكم برومو كيف قلت لكم المده ديالها 3 ايام، الجمعه والسبت والحد في لي بوت، الجمعه والسبت والحد. دي زارتيكل نبدا معكم، ما نحرقش لكم لا فيديو، ما نحرقش لكم البرومو، ركزوا معايا. غنبدا معكم باول موديل اللي هو هذا بقات عندنا فيه بياسه وحده النمره 36، غيبقى لكم 150 درهم البنات. خليكم معايا مازال ما كملتش، عندي لكم برومو واعره بزاف. هاد الموديل البنات بقات فيه بياسه 40 في النوار وبياسه 36 في الكراميل، حتى هو غيبقى لكم 150 درهم. هاد الموديل البنات بقى عندنا فيه 37 و40 في النوار وفي الكراميل. في الكراميل بقى فيه 37 و 38 و 40. هاد الموديل اللي وريتكم حتى هو في البرومو ديال 150 درهم، باقي ما ساليتش، خليكم معايا. كاين هاد الموديل بقات فيه بياسه وحده النمره 40، حتى هو في البرومو 150 درهم. هاد الموديل البنات حتى هو في البرومو 150 درهم. بقى متوفر فيه عندنا 37 و 38 في الكري، 36 في النوار، 36 و 37 و 38 في البلو. ندوز معكم الموديل اخر دائما مع البرومو ديال 150 درهم. هاد الموديل بقات عندنا فيه بياسه وحده النمره 39 في البلو، حتى هو في البرومو ديال 150 درهم. وفي البوردو باقي عندنا فيه، بالنسبه للبوردو باقي عندنا فيه 37 و 38. مع اخر موديل في البرومو ديال 150 درهم كاين عندنا هذا الموديل اللي بقى متوفر فيه 37 في البلو و 38، وباقي عندنا فيه 36 في البوردو و 37 في النوار و 37 في الكري. سي بون البنات هادو 150 درهم حتى هما. وندوز معكم البرومو اخرى. غندوز معكم البنات لدي ديزاين اللي غيبقاو ليكم غير 200 درهم. وغنبدا معكم مع هذا الموديل الاكثر من رائع اللي كيمشي يعني دومي سيزون. هذا
غيبقى لكم كيف قلت لكم 200 درهم. بالنسبه للون الاسود متوفر فيه 36 37 38 39 40 و41 بالنسبه للون الاسود. بالنسبه لباقي الالوان خليكم معايا نعطيكم لي بوانتور. ندوز معكم البنات لهاد لا كولور بيج طوبي. بقى متوفر عندنا فيه 37 و 38 و 40 و 41. باقي لون اخر اللي هو الكراميل نعطيكم بيان سور حتى هو شنو باقي متوفر فيه. بالنسبه للكراميل بقى متوفر فيه 37 فقط. وكيف قلت لكم هذا الديزاين غيبقى لكم 200 درهم. خليكم معايا باقي عندنا دي برومو طوب البنات. وكنعاود نذكر برومو سبيسيال ليكم اللي المده ديالها غنديروها مده ديال 3 جوغ. سي بون نديروها المده ديال 3 جوغ بحكم ما عندناش فيها كونتيتي كثيره وهكا باش تبقى عندها مده محدده وزوينه ونديرو فيكم شويه الحماس باش تاخذوهم وما تزقلوهمش. ندوز معكم البنات لهاد الطالون الاكثر من رائع اللي حتى هو اليوم في البرومو غيبقى لكم 200 درهم. بقى عندنا فيه في الكراميل 39 و 41. النوار بقى عندنا فيه 41. المارون بقى عندنا فيه 39 و 40 ودائما 200 درهم. وندوز معكم ديزاينات اخرين. ندوز معكم البنات لهاد الديزاين اللي حتى هو غيبقى لكم في هاد البرومو غير 200 درهم. هاد الموديل البنات بقات عندنا فيه 36 و 39 و جو بونس النمره 40. خليكم معايا نتاكد لكم. وي النمره 40 36 39 و 40. وكاين هاد الديزاين الثاني بقات عندنا فيه بياسه وحده النمره 39 وتا هو غيبقى لكم غير 200 درهم. ونكمل معكم باقي كاين ما يدار في هذا البرومو. ندوز معكم البنات الديزاين اخر اللي تا هو غيبقى لكم في البرومو غير 200 درهم. هذا الموديل اكثر من رائع متوفر فيه 37 و 39 وتا هو غيبقى لكم كيف قلت لكم غير 200 درهم. بقى عندنا فيه 7 و 9 جو بونس جوج سبعات وحده 39 في هذا الكراميل والثمن غير 200 درهم. ندوز معكم البنات لهذا الديزاين اللي بقى عندنا فيه 37 38 40 و 41. هاد الديزاين رائع جدا. لا تيكستور ديالو دان لا سيميل كيف كتشوفوا كاليتي توب. فيه هاد لي كلو كيجيو هكا في الخلف. هذا اليوم حتى هو غيبقى لكم في البرومو غير 200 درهم. وندوز نكمل معاكم باقي كاين ما يتشاف. كاين عندنا البنات هذا الموديل حتى هو اون برومو 200 درهم. بقى متوفر عندنا في النوار. لا تيكستور ديالو خطيره البنات اون كروكو. كيجي فيه لاستيك على جوج جوايه باش كيجي فاسيل انه يتلبس. هذا بقى عندنا فيه 37 و 40 37 و 40 في النوار. وبالنسبه لا كولور فيغ حتى هي اون برومو 200 درهم. ونعطيكم شنو باقي فيها. حتى لا كولور فيغ بقات متوفر عندنا في 38 و 40 والثمن دائما 200 درهم. وخليكم معايا باقي مساليت. غندوز معكم البنات لهاد الديزاين اللي كيجي على شكل هكا طالون كومبونسي. شوف وفي هاد لابارتي بالسلسله لا تيكستور ديالو مات سيمي ليكوير مات. وفي هاد لابارتي اون كروكو موديل رائع جدا. هذا حتى هو بقى متوفر عندنا فيه 38 و 40 والثمن غير 200 درهم. وكاين عندنا البنات هذا الديزاين اللي بقى متوفر فيه 39 و 41 حتى هو في البرومو غير 200 درهم. وكاين هذا الديزاين الاكثر من رائع اللي بقى متوفر عندنا فيه 40 و 41 حتى هو برومو 200 درهم. هذا الموديل خطير البنات. كتجي فيه هاد لابارتي كلها بلي كلو وهاد لابارتي راه الاستيك كامله حتى لتحت من هنا ومن هنا. هذا حتى هو 200 درهم. بقى متوفر عندنا فيه غير 40 و 41. ندوز معكم البنات لهذا الديزاين اللي بقى عندنا فيه 36 38 39 40 41 36 38 39 40 41. هذا راه نفس الديزاين اللي وريتكم اون غير هذا كيجي في هاد لابارتي هكا بلي كلو وكتجي لا تيكستير ديالو كيف كتشوفوا بالسيمي ليكوير. هذا حتى هو راه اون برومو
200 درهم. ثمن جد مناسب البنات، وهاد لي ديزاين طوب، يعني تلبسوهم هاد العام ويبقاو لكم مازال ان شاء الله باذن الله. لا بقينا في الحياه العام الجاي واللي وراه ان شاء الله. يعني هاد لي بوط الناس اللي كيخدموهم عندنا راه كيصبروا لهم عامين 3 سنين وكثر. نتيئوا المحافظه ديال قد ما حافظتي راه يبقى لك كتر. وندوز نكمل معكم باقي ديزاينات اخرين. ندوز معكم البنات لهذا الموديل الاكثر من رائع اللي كتجي فيه لا سيميل انتغري كومبونسي، متوفر فيه 39 و40 و41 وكامل اوندا. كتجي فيه هاد لابارتي هكا كيمشى كيجي خطير في اللبسه. هذا حتى هو اون برومو اليوم 200 درهم، وبقى عندنا فيه 39 و40 و41. وندوز معكم الديزاينات اخرين. شوفوا راه فيه السلسله في هاد لابارتي. هادشي هذا بغيتكم تشوفوه من البوس، غنحط لكم لا فوتو ديالو من البوس باش تشوفوا. وندوز معكم الموديلات اخرين. غندوز معكم لواحد الكاط البنات اللي كيجي اوندا، اللي هو هذا اللي قدامكم. لا كاليتي ديالو طوب وخفيف. هذا ديجا راه كنت خديته، راه كنت حطيت لكم لا فوتو ديالو كيجي من البوس. شوفوا معايا كيفاش داير من الداخل، واعر بزاف البنات. هذا في البرومو اليوم غير 200 درهم. بقى عندنا فيه في الموطار 38 39 40 41. وكذلك في البلو بقى عندنا فيه 38 39 40 41 في لا كولور بلو. شوفوا معايا كاليتي زوينه بزاف. وثمن اليوم 200 درهم. هاد لي بوط هادي راه هوته ما خاصكمش تفلتوها البنات. وندوز معكم النوار ديالو نقول لكم حتى شنو باقي فيه. وكذلك في لو نوار بقى متوفر عندنا 39 40 41 والثمن غير 200 درهم. وباقي ما كملتش معكم البرومو ديال اليوم، خليكم معايا حتى الاخر ما تمشيو فين. كاين البنات هاد الموديل فيرني بقى عندنا فيه بياسه وحده النمره 40 حتى هو غيبقى لكم 200 درهم. وكاين هاد الموديل حتى هو اليوم برومو 200 درهم. بقات عندنا فيه بياسه وحده النمره 40 اللي كتلبس هاد النمره ما تزقلش هاد لي دو زارتيكل، بقات فيهم بياسه بياسه. وندوز معكم ديزاينات اخرين. وكاين البنات هاد الموديل بقات فيه بياسه وحده النمره 39، وهاد الموديل بقات فيه بياسه وحده النمره 40 حتى هما غيبقاو لكم برومو غير 200 درهم. شوفوا معايا هاد الزاز وهاد الاناقه اليوم غير 200 درهم. وندوز معكم الموديل اخر. غندوز معكم البنات لهاد الديزاين الاكثر من رائع اللي بقى عندنا حتى هو فيه 38 39 و40 وحتى هو اليوم في البرومو غيبقى لكم غير 200 درهم البنات. نكمل معكم وندوزو الموديلات اخرين دائما مع البرومو الاكثر من رائعه. وكاين البنات هاد الكاط حتى هو اليوم في البرومو 200 درهم. بقى عندنا فيه في النوار 37 39 و40. كتجي فيه هاد لابارتي بالسيور وهاد لابارتي بالسنسله. يعني هاد الاستعمال ديال السيور كيكون غير المره الاولى باش تقادي لا فورم ديال رجلك، ومن بعد كتبقاي تستعملي غير السنسله. لا سيميل ديالو خطيره، كتجي شويه مهزوزه على الارض. ومتوفر كذلك في الكراميل. خليكم معايا نعطيكم لي بوانتور. بالنسبه لا كولور كراميل بقى عندنا متوفر فيها 36 38 39 40 و41. هادو هما لي بوانتور اللي بقاو عندنا في هاد الديزاين. وكيف قلت لكم الثمن غيبقى لكم غير 200 درهم. وكنظن حتى لهنا كنكون كملت لي ديزاين ديال 200 درهم. وغندوز معكم البرومو ديال. شوفوا معايا لا كاليتي ديالو من الداخل شي حاجه طوب بيان سور. هاد لي زارتيكل البنات راه امبورطي كيدخلوا ديال برا باش تعرفوا كاليتي زوينه بزاف. وكيف قلت لكم حتى هنا كنكون كملت معكم لي برومو ديال 200 درهم. وغندوز معكم واحد التشكيله اللي غتبقى لكم 250 درهم. كاين البنات هاد الموديل غيبقى لكم 250 درهم. ديزاين اكثر من رائع متوفر بالكروكو والسامبل. بالنسبه لهاد الكروكو بقى عندنا فيه 39 و40. كتجي فيه هاد لابارتي بلاستيك وهاد لابارتي بالسنسله. وبالنسبه لهاد لا كاليتي بالسيميلي كوير الكروكو السامبل ديالو بقى متوفر عندنا فيه 40 و41 والثمن 250 درهم. وباقي عندنا ديزاينات اخرين حتى هما 250. خليكم معايا. كاين البنات هاد الموديل اللي بقى متوفر فيه 40 و41 حتى هو غيبقى لكم 250 درهم. وكاين البنات هاد الموديل متوفر فيه 38 و40 حتى هو غيبقى لكم 250 درهم. وكاين مازال لي بوط طالعين اون كروكو
بقى عندي فيهم شي 6 ولا 7 البياسات في التوتال، حتى هما غنديرهم لكم برومو 250 درهم. خليكم معايا نعطيكم لي بوانتور اللي باقين فيهم. بالنسبه لهذا الموديل البنات هو اللي قلت لكم غيبقى لكم اليوم 250 درهم. بقى متوفر عندنا فيه في الكراميل 36 و 37، وكيف ديجا قلت لكم هذا الموديل راه كيلبس نمره زايده، يعني 6 تاخذهم ولا 7 و7 تاخذهم ولا 8. اما بالنسبه لا كولور مارون بقى عندنا فيها 36 37 و 38. وبالنسبه لا كولور فير بوتوي بقات عندنا فيها بياسه وحده نمره 37. وتا هنا البنات كنكون وريتكم كاع لي زارتيكل ديال لي بوت اللي كاينين اون برومو. شوفوا معايا هاد الشيء اللي بقى عندنا، يعني في هاد لي بوت برومو كلهم محطوط بلا بوانتور حيت ما بقاش فيهم كونتيتي كثيره. هادشي اللي بقى فقط اي وحده بغات تستافد من البرومو تواصل معنا بيان سور لا كانت على قبل لا ليفريزون، وتجي عندنا المرحله بيان سور لا كانت قريبه مرحبا و100 الف مرحبا. وكنعاود نذكر كنديروا التوصيل داخل كازا وخارج كازا، يعني جميع المدن المغربيه. وتلحنا بيان سور كيسالي لا فيديو ديالي، نتمنى انه يكون نال اعجابكم. ما تبخلوش علينا بلي كومونتير زوينين بحالكم بيان سور اللي كيشجعونا اننا نزيدوا للقدام ونعطيو اكثر. يلا البنات تهلاو لي فيوسكم وبسلام عليكم وجمعه مباركه. نتلاقاو ان شاء الله في اقرب وقت، في امان الله.